السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناه هير بلاس انفو، القناه اللي كتواكب الطلبه المقبلين على لي كونكور دو ليسونس ديكسيلونس او لا ليسونس بروفيسيونيل وحتى ماستر ديكسيلونس. دونك في هذا الفيديو غادي نكملوا السلسله ديالنا اللي بديناها. هذه السلسله غادي نخدموا فيها كاع لي كونكور اللي ديجا تحطوا. دونك شفنا في الفيديو الاول كيفاش تعرفوا الاجازات المفتوحه حاليا وكيفاش ديروا الانسكريبسيون ديالكم بطريقه صحيحه، وغتلقاو الفيديو فوق على الشاشه. ثاني فيديو في هذه السلسله شفنا كيفاش تخدموا لا ميور ميثودولوجي بور ريديجي اون ديسيرتاسيون، بما انه حاليا مفتوحه اجازه التميز في قلعه سراغنا جامعه القاضي عياد en marketing digital et médias sociaux، والعام اللي فات حطوا كونكور écrit sous forme de dissertation. دونك داكشي علاش في هذا الفيديو غادي نخدموا هذيك الديسيرتاسيون وغادي نخدموا فيها لي دو سوجي. باش تلقاو هذا الكونكور ما عليكم غير تدخلوا للدرايف اللي مخليه لكم في لو كونت انستغرام، غادي تدخلوا غتكليكيو هنا اخر لين هو هذا غادي تدخلوا ليه. دونك هذا هو الدرايف، غتمشيو لهنا بالضبط فين كاين كونكور ماركتينغ ديجيتال كاشطار، تكليكيو عليه. اول واحد هو ديال قلعه سراغنا اللي تحت العام اللي فات وهو اللي غادي نخدموه في هذا الفيديو. قبل ما تنساوش الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم لي فيديو كاملين ديال هذه السلسله، وما تنساوش ديروا ابوني حتى في لو كونت انستغرام، تما كنحط كاع لاكtualité كونسيرنون لي ليسونس ديكسيلونس اوفرت بور لانستون. دونك دابا غادي نبداو. كما كتلاحظوا هنا ضروري تقراو المعلومات اللي عندكم. اول معلومه مهمه هي غتستريتي واحد من هاد لي دو سوجي ماشي بجوج، مع ستريس اولا تقدر ما تردش البال غير هاد الجمله ولا هاد المعلومه المهمه تضرب كلشي بزيرو وما تخدم حتى شي سوجي بطريقه صحيحه. ثاني حاجه راه باينه سو فورم دو ديسيرتاسيون، وثالث معلومه مهمه انك خاصك تستعمل لي زيكزامبل. دونك دابا ندوزو نقراو السوجي الاول. Comment pensez-vous que les entreprises peuvent-elles tirer parti des plateformes digitales pour renforcer leur stratégie de marque et améliorer l'engagement client, tout en restant compétitifs dans un environnement économique incertain? Analysez les enjeux liés à la transformation digitale des entreprises en abordant des aspects marketing et stratégiques. Donc d'abord باش نقادو هذه هي لا ميثودولوجي اللي شفناها في الفيديو اللي قبل. رجعوا غنعاود نحط لكم هنايا الفيديو شوفوه مزيان حيت راه شرحنا كل بارتي بوحديتها، لانتروداكسيون ديفلوبمون كونكلوزيون، وهذه واحد الريزومي ديالها. ولا بغيتو تيليشارجيو ما عليكم تدخلوا الانستغرام غادي تلقاوها في الهايلايت. اول حاجه لانتروداكسيون، كيف ما شفنا هنا بلي لانتروداكسيون كيكون فيها ثلاثه العناصر مهمه: لاكروش، ديفينيسيون دي مو كلي، البروبليماتيك. داكشي اللي غنحاولوا نطبقوا حنايا في السوجي الاول. Aujourd'hui, les entreprises font face à de nombreux défis. Les attentes des clients changent, la concurrence devient plus forte et l'économie est instable. Dans ce contexte, la transformation digitale devient une priorité pour survivre et réussir. نحاول نديروا واحد الجمله واحد لاكروش اللي كتاتيري لاتونسيون، مصطلحات سامبل فاسيل اي في نفس الوقت كنستعملوا المصطلحات الاساسيه اللي عندنا في لو سوجي. دابا هنا غنحاولوا نديروا ديفينيسيون ديال كل حاجه. هاد البارتي ديال الديفينيسيون ماشي ضروريه، ولكن من الافضل تحاولوا على الاقل غير ميترون ليميير لي مو كلي اللي عندكم في داك السوجي. لي بلاتفورم ديجيتال كوم لي ريزو سوسيو، les sites web ou les applications permettent aux entreprises de communiquer, vendre et fidéliser. La stratégie de marque est l'ensemble des actions pour construire une image forte. هانتوما كيف ما كتشوفوا كتلاحظوا باللي يعني كتشوفوا باللي هما دي ديفينيسيون اللي بساطين تقدروا ديروهم راسك، ماشي ضروري تكون حافظهم، ولكن هانتوما راهم بطريقه سهله بزاف. مثلا لي بلاتفورم ديجيتال شنو هما لي ريزو سوسيو، بحال لي ريزو سوسيو، لي سيت ويب او لي ابليكاسيون كيعاونوا لي زونتربريز pour communiquer, vendre et fidéliser. La stratégie de marque شنو هي؟ c'est l'ensemble des actions pour construire une image forte. حيتاش لا استراتيجي شنو هي بوحديتها؟ هي l'ensemble des actions. et فاش كنسقوا لا استراتيجي دو مارك فهاديك les ensembles des actions pour construire une image forte. L'engagement client représente l'implication et la fidélité des consommateurs. Être compétitif, c'est garder une bonne position face aux concurrents, même en période difficile. Alors, comment les entreprises peuvent-elles utiliser les plateformes digitales pour renforcer leur marque, engager leurs clients et rester compétitifs dans un monde incertain? Quels sont les enjeux marketing et stratégiques de cette transformation digitale? الا لاحظتوا باللي هاد البروبليماتيك راه حنا جبدناها من السوجي، ماشي جبناه من شي بلاصه اللي بعيده بزاف، يعني من السوجي حاولنا اننا نديروا دي كيسيون. دوزو الديفلوبمون. واحد الحاجه مهمه، واحد الملاحظه، انه في الورقه الامتحان ما كتكتبوش انتروداكسيون ديفلوبمون ايتترا، ولكن كتجيو لهنا مثلا في الانتروداكسيون كتخليو واحد ليسباس مثلا بحال هكايا وكتكتبوا. اعتبروا بلي هذه ما كايناش، ياك كيبقى هاد ليسباس ديال
ديالك في الورقه داكوغ باش كيبان الفرق ما بين الانتروداكسيون والديفلوبمون. هاد لي تيتر بيرسونيلمون كنت كنستعملهم حيت كيسهلوا عليا الخدمه وحتى على القارئ او المصحح كيسهلوا عليه التصحيح، ولكن ماشي ضروريين. من الافضل ديروهم هكا غادي يكون تنظيم الورقه افضل. دونك هاد لي باراغراف عندهم علاقه بلي كيسيون اللي طرحتوهم في هاد البارتي بروبليماتيك. دونك لي بلاتفورم ديجيتال ان لوفي بويسون بور لا استراتيجي دو مارك، يعني بحال هذا واحد لو تيتر ديال سكو جو في تريتي دون سيت باراغراف. لي بلاتفورم ديجيتال aident les entreprises à améliorer leur image grâce aux réseaux sociaux. Elles peuvent partager des contenus visuels, des histoires de marque ou des témoignages clients. Cela permet de construire une relation émotionnelle avec les consommateurs. Par exemple, une marque qui publie régulièrement sur Instagram ou TikTok peut toucher une grande audience et rester présente dans l'esprit des gens, ou dans l'esprit de consommateurs. Cette visibilité renforce la notoriété et l'identité de la marque. Deuxième paragraphe, l'engagement client grâce à l'interaction et à la personnalisation. Les outils digitaux permettent aux entreprises de parler directement avec leurs clients, réponse aux commentaires, messages personnalisés, sondages. Cette interaction rend le client plus actif. De plus, avec les données collectées, l'entreprise peut proposer des offres adaptées. Cela fidélise le client et augmente sa satisfaction. Créer une communauté autour d'une marque est aussi une stratégie efficace pour renforcer l'engagement. ما تنساوش عافاكم هاد النقاط، هاد فاصلة نقطة فاصلة نقطة في الفن باراغراف مثلا. ندوزو لآخر بارتي عندنا. Rester compétitif dans un environnement instable grâce au digital. Dans un contexte économique incertain, les entreprises doivent être rapides et flexibles. La transformation digitale les aide à innover plus vite, à suivre les tendances et à optimiser leurs coûts. Par exemple, vendre en ligne réduit les frais de location de boutique. De plus, une stratégie digitale permet de tester rapidement de nouveaux produits, d'analyser les résultats et de s'adapter selon la demande. Ainsi, le digital devient un outil stratégique pour prendre de bonnes décisions face à l'instabilité. نجيو la conclusion. En résumé, حيت هنا قلنا في الديفلوبمون تيكونوا l'idée principale, l'argumentation et l'exemple. La conclusion تيكون résumé ياك de ce que vous avez déjà traité dans le développement, تكون la réponse à la problématique et l'ouverture. ديجا شرحت هذه القضيه هذه في الفيديو الجاي، في الفيديو اللي فات ما فيها باش نعاود نقول لكم باللي في الديفلوبمون حنا ما كنجاوبوش على البروبليماتيك ولكن كنتريتيو كناناليزيو. الكونكلوزيون تكون لا ريبونس كلير اي بريس. دونك ضروري كنبداو بهذاك انصوم اون ريزومي اكسترا. En résumé, les plateformes digitales offrent de nombreuses opportunités pour renforcer l'image de marque, engager les clients et rester compétitifs. Elles permettent une meilleure communication, une personnalisation des offres et une grande réactivité. La transformation digitale est donc essentielle dans le marketing et la stratégie des entreprises. Elle n'est plus un choix, mais une nécessité. Mais comment les entreprises sauront-elles garder l'aspect humain dans ce monde de plus en plus numérique? أهم astuce اللي كنت كنستعملها بزاف هي أنني كنت كنكتب دي ديسيرتاسيون في دي سوجي مختلفين على حسب لي كونكور اللي كنت كندفع مثلا في الماركتينغ ديجيتال، وكنقرا لاكtualité بزاف اي باغ لا سويت كنكتب هذيك الديسيرتاسيون وكنسجلها. فاش كنسجلها كنبقى نسمعها فاش نكون مثلا كندير شي حاجه اولا ماشيه في الطريق ولا ماشيه للخدمه اولا يعني نابورت كيل اكتيفيتي في سبور ولا ايتترا ايتترا، كنبقى نصنت لهذاك الديسيرتاسيون. بهكا كنولي حافظه داك الديسيرتاسيون، حافظه هذوك لي مو، حافظه هذوك لي فراس بلا ما نحفظهم، حيت صعيب تجلس وتحفظ هذه ماشي اجتماعيات. دونك هذه هي النصيحه اللي نقدر نعطيكم، وهذه استوس كنستعملها شخصيا ونفعتني بزاف. فيديو جاي غنعطيكم حتى دي استوس و دي كونساي كيفاش تقراو لاكtualité وكيفاش تبريباريو احسن. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي.